يفيدكم فهم الموضوع مال شلون نحسب البريشر لوس او الايكوفالنت لينث بالفيتنجز. الايكوفالنت لينث يمكن شرحناه المحاضره اللي فاتت هذا يصير، بس اليوم نحكي على البريشر لوس شلون نحسبه. اذا عندكم سؤال قبل ما ابدي او شيء ما واضح لكم حتى اركز عليه، هاي المحاضره هي محاضره قصيره ان شاء الله، مو محاضره طويله. اسمع منكم اذا اكو عده استفسار، اذا ماكو حتى ابدي بالحل مال هذا المثال. دكتور احنا هذا الشابتر اصلا ما ماخذين يعني ما شارحين. شلون؟ هذا الشابتر احنا ما شرحنا بوقتها، هو يعني رأسا نزل الشابتر وثاني يوم استاذ ايسر بدا يشرح بالامثله. لا شلون انا اشرح لكم اياه قبل المحاضره السابقه. استاذ ايسر بدا من الاكزامبل رقم 2 بس كموضوع انا شرحه. استاذ يعني انا هم عبالي المشكله من يمي، بس سالت اكثر من طالب هم لا لا انا شارحه لكم موجود. خلي يقولوا لي منو مشاهد حاضر المحاضرات اللي فاتت حسن. اي هو احنا اتذكر يعني المحاضره يعني بديت شرحت لكم اياها من البدايه، من هذا الموضوع بديت من بدايه الشابتر. هذا المثل اني حاله لكم، هذا سد تشوف اخبارك على الشاشه، هذا اني حاله لكم مو استاذ ايسر. اكزامبل 1 استاذ ايسر حل لكم اكزامبل 2. اي تمام، بس يعني هو انا هم توقعت المشكله من يمي، بس سالت يعني اكثر من طالب. يعني مش انتم حاضرين المحاضره في كلكم؟ والله دي هذا صراحة الموضوع بدايته انا شارح لكم، حاشي لكم على هذا الشارت شلون نلقيه. هو المحاضرة اللي يعني مو الأسبوع اللي فات اللي قبلها حضرتك يعني نزلت لنا بوست قلت إنه الحاسبة فيها مشكلة وهيك شيء فما حضرنا يعني. هاي قبل اللي قبلها، هاي القبل اللي قبلها حسن. المحاضره اللي فاتت استاذ ايسر حضرها، المحاضره اللي قبلها انا حضرتها وشرحت لكم شابتر 5. المحاضره اللي قبلها كان عندي الحاسبيه مشكله ما قدرت اعطيكم المحاضره مال هو هذا الشابتر. بس هذا الموضوع انا بادي بيه منه وانا شارحه لكم، شرح لكم موجود عندي، وحتى عندي ريكورد مسجل يعني بتاريخ الشرح، وانتم حاضرين بالريكوردينج، ماخذ حضوركم ويا الريكوردينج مسجل. والله عندنا ظهر كنت ما حاضر. تشيك ويا جماعتك مره اي ثانيه. تمام ماشي. تشيك ويا جماعتك مره ثانيه يعني كلهم مسجل يعني لأن بدون الموضوع زحمة تردون. هذا بس ريكورد. اذا عندكم شيء مو واضح حسن اليوم نشرحه. تمام إن شاء الله، بس هذا بدون زحمة يعني الريكورد هذا موجود يا ريت يعني عندنا هذا مثال هنا على مود الفيتنجز اللي فهمت اني انتم عندكم مشكله بالتي، شلون نحسب البريشر لوس مالها وشلون نحسب البريشر لوس بالالبو او العكوسه. فاخذنا هذا هنا مثال على العكس، يقول لك احسب لنا البريشر لوس في 15 سنتيمتر، يعني الدكت مالنا 15 سنتيمتر و90 دقيقة هو العكس، وهو راوند يعني ما منطينا اي تفاصيل على البعد الاخر مال الدكت، فهو هو راوند يعتبر. ومنطينا الفلو ريت هو 4.25 متر مكعب بير مينت اوف اير flowing through it، يعني خلال هذا الاكس. ريشيو اوف تيرنينج راديوس، شوف هنا انتبه قاعد منطيك ريشيو، طبعا هاي حتى شوف انت بالسؤال، بس احنا عندنا حقيقه شارت واحد بس انا منطيكم هاي الريشيو، يعني ما عندنا غير هاي الريشيو راح ناخذها. هسه نشوف شلون طلع النتائج مالته. The ratio of turning radius to diameter is 1.5. منطيك الريشيو مال الراوند الى الدايمتر هي 1.5، وهسه نشوفها بالشارت شلون نلقيها، يعني شلون نستحصل على الداتا من عندها. يقول لك افرض الهواء هو ستاندرد كونديشن ايضا، اعتقد ستاندرد اير. زين هسه شلون نبدي نحل؟ احنا نحتاج نلقي الفيلوسيتي، هو مش منطينا بالسؤال، منطينا الفي دوت فلو ريت، ومنطينا ال 15 سنتيمتر اللي هو البعد مالته، يعني القطر مال الدكت. فالفي شو تساوي لنا؟ الفي دوت على الاي، نحسب الاي، هاي الفي هي باي على 4 في 0.15
24 الدايمتر هذا مالتنا تربيع، نضربه في 60 حتى نحوله إلى سكند، تصير 3.88 متر بير سكند. هاي كفيلوسيتي لقيناها. هسه نروح ناخذ الدايمتر هو 1. طبعا نقدر نقول 1 يعني 150 ملم. انا شويه ممكن بدقه يعني من حاسبه التمرين 150 ملم، والالبو هو 90 دجري. فنروح للتيبلز نلقي السي او الكوفيشنت. هسه نلقي اروح انا وياكم للتيبلز حتى نشوف شلون نلقي. عندنا هذا هو التيبل. شوف هنا جاي لك البو يعني التيبل اي هو هنا نسميه طبعا، منطيك الار على الدي، الار سمول على الدي هي الريشيو هاي، ومنطيك اياها 1.5 حسب السؤال. اذا هذا التيبل هو شغال، واحنا ما عندنا غيره بصراحه، يعني لازم انا اقول لك هاي المعلومه ضمن هذا التيبل، يعني ما منطيكم غير ريشيو بالتيبلز، هو التيبلز تكون شويه اوسع. المهم في الانجل هي 90، هاي هي الانجل 90، وعندنا اللي حسبناها شو اسمه نرجع اخذ الرقم ايش نسيته. عندنا الدايمتر 150، في 90 و150 هذا 150 تطلع عندنا السي او هي 0.43. هاي قيمة السي او. هذا الدايمترز، هذا انج، هذا مليمتر. ف 150 احنا عندنا، و90 تطلع عندنا 0.43. زين، فطلع عندنا 0.43 هاي السي او. نجي نطبق معادلتنا مال الدلتا بي المفروض احنا بالمحاضرات شلون نلقي البريشر لوس بالاكس او بالالبو. فالدلتا بي نوت تساوي لنا سي او بالفي على 1.29 تربيع، نعوض عنها نلقي البريشر لوس بالباسكال اللي هو 3.89. اعتقد احنا طبعا هذا استخدمناه بحل احد الاسئله مرات انا يعطيكم اياه هو جاهز بالسؤال، مثل ما شفت المثال السابق اللي حلتكم اياه استاذ ايسر المحاضره اللي فاتت. البريشر لوس احنا بنطيه بالسؤال، او احيانا نعتبره كايكوفلنت لينث، يعني نعتبر انه هذا الدكت ماكو داعي بعد تحسب لي انت البوز والفيتنجز الموجوده به مثل هذا الدكت، وانما هي موجوده ضمن الطول. يعني اقول لك 4 متر الايكوفلنت لينث مال هذا التيب بهالاتجاه او بهالاتجاه محسوب، او مال هذا الالبو هنا موجود ومحسوب ضمن الطول مال الدكت نفسه. اقول لك لازم بالسؤال افرض هو انه يكون ايكوفلنت لينث للفيتنجز، لازم اقول لك اياها بالسؤال. يلا تعتبر هذا هنا. شوف هنا اقول لك the lengths shown are the total equivalent lengths of each section. فمعناها ماكو داعي بعد تجي تحسب انت البريشر لوس بهذا التي، او البريشر لوس بهذا العكيس، بهذا التي بهذا الاتجاه، او بهذا التي بهذا الاتجاه، ما تحسبها بعد. هذا يقول لك اياه بالسؤال. زين، هسه اكو حد عنده سؤال حد ما خلينا هذا شلون عرفنا شلون نحسب البريشر لوس بالالبو؟ زين، ناخذ هسه بالتي سكشن شلون نحسب البريشر لوس بالتي سكشن، واللي هو كان سؤالكم انتم يعني المحاضره اللي فاتت على ذني الاثنين بالضبط. هنا يقول لك compute the loss in total pressure for a round، نعطيك ايضا راوند دكت و90 ديجري برانش. يعني التي هي ممكن تكون 90، ممكن تكون 45 زاويه مختلفه، بس هذا يقول لك ال 90 ديجري برانش يعني هي الفرع مالها 90 ديجري and straight through the section، والجزء الثاني هو straight through the section نفسه. فمعناها تي هاي مختصر، هذا يعني شارح لك التي شنو هي، وراجع قايل لك مرت اللغ اتي، يعني تي سكشن راجع قال لك بالسؤال يعني هي تي، شارح لك اياها ان هي 90 برانش وثرو ايضا، لكن راجع قايل لك هي معناها تي. The common section is 300 ملم، هذا الدايمتر مالته، والستريت ثرو section has 250 ملم. يعني الفرع الرئيسي مالته اللي يفوز بالدكت هو 300، والبرانش النازل من عنده هو 250 ملم.
diameter with a flow rate of 30 متر مكعب per minute، والبرانش flow rate هو 7 متر مكعب per minute، و150 ملم دكت، يعني هو هذا البرانش مالته هو 150 ملم. بس شلون نجي نحسبها؟ عندنا تي، فاحنا تي هي ثلاث فروع. الفرع الرئيسي اللي يدخل من الدكت، بعدين يتفرع الى فرعين، برانش ودي يعني هي تي نوعها 90 برانش، والثرو اللي يمشي بشكل مستقيم خلال الدكت نفسه. فاذا احنا عندنا شنو؟ عندنا ثلاثه فيلوسيتيز. الفيلوسيتي الرئيسيه الداخل التي، الفيلوسيتي الثانيه مال البرانش، والفيلوسيتي الثالثه هي مال الهواء اللي يمشي خلال الدكت نفسه. فنحسب اول وحده نسميه نحن سي وبي واس. السي هي الكون الرئيسيه، والبي هي البرانش، والاس هو ستريت ثرو. فكيو دوت للسي، طبعا هاي المفروض في دوت مو كيو دوت، انا غلطان بها ساعدكم رمز، فهذا في دوت. الفي دوت سي على الاي سي يساوي لنا 30 اللي هو مال الدكت هنا الفلوريت 30 بالكوبن الرئيسي، 30 على ايضا باي على 4 في 0.3 تربيع اللي هو الدكت مقتنع 300 ملم الرئيسي هذا، مع كومن سكشن از 300، وايضا قسمه على 60 على مود نحوله الى متر بير سكند، بس تطلع تقريبا 7.1 يعني 7 متر بير سكند الفيلوسيتي. نجي للبرانش الدكت اللي هو النازل، عندنا ايضا في دوت بي على الاي بي. الفي دوت هي بي، هي من هي 7. يقول لك هو بالسؤال وينها 7. هذا the branch flow rate is 7، فده يقول لك اياه هو 7 بالسؤال. طبعا انت ممكن يقول لك اياه شرح، ممكن يعطيك اياه رسم. اذا يكون ضمن سيستم مرسوم، فانت حتشوف الدكت هنا بهذه الجهه 7 نازل فيلوسيتي من هنا، ومن الافقي ماشي مثلا هالقد سرعته، فيبين عندك المعلومات تقدر تعرفها يا اما برسم مرسوم بالسؤال يعني بالاكزامبل او بالبروبلم بالمساله، يا اما يشرح لك اياها شرح بس بالنص مال السؤال. فانت ممكن يكون عندك بالسيستم يعني بالدكتنج سيستم الواحد اكثر من تي، فلازم تجي تحسب كل مره اللوسز بهاي التي جيت، بس تمشي على الجايد الرئيسي اللي هو موجود. زين، فالفي بي ايضا نعوضنا عنها تطلع عندنا 6.6 متر بير سكند، والفي اس كذلك ناخذ شنو الفي اس البقى؟ عندنا 30 الكومن، وطلع عندنا برانش 7، اذا المتبقي راح يمشي خلال دقيقة ايش قد؟ 23. هذا 30 الرئيسي الداخل التي، هذا البرانش طالع عنده 7، راح يبقى ايش قد؟ 23 يستمر خلال الدكت، يعني يمشي بشكل ثرو خلال الدكت نفسه خلال السيستم. فايضا نعوض عنها نلقاها 7.8 متر بير سكند. فطلعنا الفيلوسيتي بكل فرع من فروع التي. نجي ناخذ الريشيو مال البرانش الى الكومن، ايضا ناخذ كيو بي طبعا في بي على في سي يساوي لنا في دوت، عفوا في دوت بي على في دوت سي يساوي لنا 7 على 30، وطلع لنا 0.23. هاي هي الريشيو مال الفي. ونرجع مرة اللف بالنسبة للدكت الثاني او البرانش الثاني اللي هو المتبقي، خلينا نقول الطالع من الدكت من التي، ايضا ناخذ في اس على في دوت اس على في دوت سي وتساوي لنا 23 على 30 يطلع لنا 0.77. ناخذ الارياز كذلك كريشيو، نقول الاي بي على الاي سي تساوي لنا 150 على 300 بين قوسين، طبعا اختصرنا الباي على 4 من الموضوع، يعني راح تروح من فوق ومن جوا، فيطلع لنا 0.25. وكذلك الاي اس على الاي سي ايضا نقسمها 250، هي هاي بالمتبقي بالبرانش يعني قياس الدكت اللي عفوا التي مستمره خلال الدكت يعني الثرو خلال الدكت على 300 ايضا، وتطلع لنا 0.69. هسه نروح للتيبلز، الاي بي على اي سي وكيو او في سي في بي على في سي، نروح للتيبل وعندنا هنا ايش يقول لك؟ هو دايفيرجنج تي راوند، هو يعطيك اياها بالسؤال راوند، وهي دايفيرجنج يعني كانت قطر كبير وبعدين صغرت صارت قطر اصغر،
معروفة من السؤال، فتروح تاخذها طلع قيمتها سي، يعني سي نوت طلع حل برانش 1.55، ونفس الشيء تطلع سي للدكت الرئيسي اللي هي عفوا نحسب الدلتا بي هنا، اللي ايضا يطلع عندنا في بي على 1.29 تربيع مضروب بالسي او للبرانش بي، يطلع عندنا هالقد باسكال للبرانش. نعيد نفس الشيء للسكشن الثاني او المقطع الثاني اللي هو الاس او الستريت ثرو ذا دكت، ونطلع ايضا التيبل يطلع عندنا 0.15، كذلك نطلع الدلتا بي ايش قد. هسه نشوف التيبلز شلون طلعناها. هذا نروح للتيبل، شوف هذا دايفرجنج تي راوند. احنا ما عندنا غير بس يعني نعطيكم اياها بالسؤال يعني بالتيبلز العفو، فراح تجيك لازم يكون دايفرجنج تي راوند، ما عندنا هوايه. ايضا كذلك هذا الدخول خروج يعني الدخول من هنا يطلع بهذا الاتجاه وينقسم الى هذا البرانش وهذا الاس، نعطيك هو بالسؤال. فانت عندك الاي بي على اي سي، والكيو بي او دي بي على في سي. فايش عندنا هنا منطينا اياها، نرجع حتى نطلع القيم. طبعا لازم تسوي انتربوليشن احيانا تحتاج، زي ما هذا السؤال نبي انتربوليشن هوايه. فنروح على اول وحده اللي عندنا ايش قد 0.25 و 0.23. 0.25 الاي، 0.23 للفيات في دوتس، 0.25 0.23. راحت 5.25 اذا هنا تصير هي تقريبا بين 0.2 0.3 و 0.23 ايضا تصير هنا. فمن اشتغلناها احنا طلع عندي 1.4 بالتقريب. انت لا تيجي تقرب، يا اما تقرب ذني الاثنين يا اما تقرب ذني الاثنين، انت كيفك. يعني ولا تقربون مرحلتين مثل ما نسوي، لا تقرب، يا اما تقرب بين ذني الرقمين، تاخذ ذني الرقمين تعتبر هذا رقم ثابت هنا 0.2 مثلا، ما تاخذ 0.23 تقرب بين ذني الاثنين، يا اما تقرب بين ذني الاثنين على هذا الرقم اللي هو 0.3 مثلا. فانت شوف يا الاسئله تقرب عليه، ما اقدر تقرب من جهتين. ونفس الشيء راح نلقي بالنسبه اي البرانش الاخر اللي هو الجوه، تيبل هذا الجوه اللي هو المين اللي هو الاس برانش اس، ايضا راح نلقي اي اس على اي سي، شوف ايش قد قيمتها، والكيوات كذلك. ونقدر نلقي قيمه هنا، اعتقد هنا تطلع لنا 0.15 هنا يمكن تطلع، يعني احنا عندنا يطلع عندنا عفوا هنا تطلع 0.8 0.77 طلع عندنا الفيلوسيتي على يعني الريشيو مال الفلوريت عفوا، فتطلع عندنا 0.15 هنا، وعندنا ايضا هاي هي 0.7 الريشيو مال الارياز، فيطلع القيمه تقريبا هي 0.15. فمسألة كل سهلة ترى، هي يعني كلها تيبلز، شلون تستخدم التيبلز فقط. هسه اذا عندكم سؤال بعد، يعني ما عندي يعني محاضرين، احنا الماده انتهينا من عندها ان شاء الله المفروض الاسبوع اللي فات، بس انتم لين انتم تحتاجون معلومات بعد، فاعطيناكم هاي المحاضره نشرح لكم بها شلون نحسب التي وشلون نحسب البو. اذا اكو سؤال بعد اسالوني، اذا ماكو شيء. طيب يا احمد، بس المثال الاول قلت له استاذ ايثر. مثال رقم 1. ايه اخير خطوه. مثال رقم 1 هاي انا حالكم يا موسى ايسر. ايه مو سالته عليه. ها مثال رقم 1 اخر خطوه. ايه هاي نطلع الدلتا بي 1 2 3 دلتا ايه بي او، بس ممكن تشرحها. ماشي. تريدون نشرح المثال كله؟ ما عندي مانع ترى، اذا احد عندكم ما فهم الموضوع. لا استاذ واضح، بس الاخير خطوه. ماشي. احنا نريد نحسب الدلتا بي كل برانش، الدلتا بي نوت. فهذا البرانش هو 1 2 3، البرانش 1 2 4، البرانش هو 1 5 اللي هنا هذا نشوفهم على الرسم. هذا 1 2 وهذا 3. البرانش الثاني 1 2 4، البرانش الثالث 1 5 اللي هو هذا، يعني يبدي منا الهواء ينجي هذا برانش،
البرانش الثاني هو يبدي منا، هذا البرانش الثاني، وهذا البرانش الأول يمشي بهالاتجاه. أوكي، فذني معناته التسميات ثلاثتين. زين، نجي ناخذ هنا شنو يساوي لنا؟ هنا ناخذ اللوسز اللي هي بهذا البرانش، احنا حاسبيها فوق، يعني هاي 7.55 احنا حاسبيها بالتحليل مالتنا. فراح ناخذ القيمه مالته ونحاسبها. هذني هن اول قيمتين اللي هي L1 1 2 3. هذا شوف، هذا L1 زائد L مال البو، هذا L مو I، هذا L المفروض مال الانترنس بالمدخل ايش قد، فتجمعها وتجمع وياها ال L2 ويا L مال ستريت هذا ثرو اللي هو هاي هنا انا اشوفها بالبرانش. هذا الانترنس هنا هو منطق اياه بالسؤال قيمته ايش قد. الستريت هاي مال التي ناخذه بس ثرو، بس بهالاتجاه، ما ناخذه بهالاتجاه، يعني هذا نحسب بهذا اللاين احنا، فناخذ التي بهذا الاتجاه. وايضا ناخذ التي الثانيه بالبرانش يعني هي 45، وناخذ الالبو مالتها اللي هو 45، وناخذ الالبو اللي هو 90، وناخذ البوت اللي هو او البوتس اللي موجود هو هنا عندنا بهاي المنطقه. فذني ثلاثتهن احنا نحسبهن، او هاي القيم كلها نحسبها حتى نقدر نلقي بهاي المنطقه ايش قد. فهاي هي حسابها، هذا 1 2 3 هو هذا L1 وهذا ال مال الانترنس، ال L2 زائد ال مال ستريت مال التي، وال L3 زائد ال مال الواي، وال L مال 45، وال L مال الالبو 90، وال L مال البوت. هذا ال L3 اللي هو هذا اقصد به ال L3، هاي قيمه ال L3 هي 8. فمن جينا عوضنا عنها هنا كقيم، طلع عندنا هذين القيم، طلع عندنا 49.7 متر. هذا هو ال L1 2 3. فمن تجي تحسب انت بريشر تجي تضربه بمن؟ تضربه في 0.5 اللي هو الدلتا بي على ال L1 2 3، فيطلع لك قيمه ايش قد اللي هو هذا، يعني هذا الرقم تضربه بهذا الرقم حتى تحوله الى دلتا بي. طبعا هذا المفروض دلتا بي مو عليه، انا غلطان بي، انا بطلبها. استاذ بس سؤال، هو 4.5 شلون طلعت و10.8 شلون طلعت؟ 10.8 شلون طلعت؟ هذا الرقم ودا اقول لك اجمعهن هسه وياي. من ما يطلع 10.8 شلون يطلع؟ قد يطلع يعني قصدك اجمع مال هاي L3 8 و4 LY 1.8 3.1 10.1. خليني اجمعها بالحاسبه استاذ لحظه. يطلع ب 27 يمكن هيك شيء. اذا ما يطلع معناها اني غلطان بالجمع، بس هو هاي الطريقه هي. لحظه 8 واخر يطلع لي 27. شلون؟ الترم الثالث يطلع 27 حاصل جمعه، واذا نضربه في نص يطلع 13 ونص، يعني ما يطلع 10.8. زين ذولي مطلعين صحيحات اني 7.55 وال 4.55. لا بس 7.5 صحيحه، 4.55 غلط، يطلع لازم 3.5 همين. شنو هاي؟ بس اول ترم صحيح. يجوز لا اني غلطان بالقراءه صحيح، ما يطلع نفسه. المهم هي هاي البروسيجر، انا ساعدها لعبكم ما يخالف. على وات تنزل مال الجوان همين توضيح، شنو مال قصدك؟ 1 2 4 و1 5 همين، يعني على المصير كامل الصوره. ما يخالف، نزلكم اياها. ولا زحمه عليك. اي بسيط. هاي معناها اني غلطان بس غير غلطه هاي. المهم هسه ما تشيكي مره ثانيه يعني قبل ما انزلكم اياها. بسيط. بعد اكو سؤال اخر؟ حساب الايكوفالنت لينث واضح عندكم؟ هذا المثال اللي بعده اللي هو اكزامبل رقم 2. شلون حشينا نفس الاكزامبل هو،
بس رجعنا بطريقه الايكوفلنت مو الايكوفلنت فريكشن ميثود، الطريقه الثانيه اللي هي الكونستنت كاباسيتي ميثود. واضحه عندكم؟ دكتور سؤال على المثال الأخير الاخير اللي أخذناه هسه. اي اسال. نبدأ نحسب السرعة بأول خطوة، أكو بالمساحة 60. اي بالمساحة 60، هاي 60 يعني شلون استخرجناها؟ شلون جبناها؟ مال وحده. هاي بس حولنا من متر بير مينت أوكي. الى متر بير سكند. اوكي اللي هو مطيناه بالمثال بير مينت، الفلو ريت مطيناه بالمثال بير مينت، بالي يعني تمام. بس حولت الان يطلع بير سكند. هاي بعد زين. اذا ماكو اي سؤال والمساله واضحه باستثناء هذا السؤال مال مصطفى اللي راح نشيك اليوم ان شاء الله، نحاول ننزل لكم اياه باسرع وقت ممكن. Recording stopped. نحكي شويه على الامتحان مال المختبر. راح يكون الاسبوع الجاي يوم الاثنين حسب الجدول مالتكم النازل. الامتحان هو يعني حضوري، لازم حضوري. استاذ ايسر شويه ما له خلق، ما حيقدر يمتحنكم. فانا راح امتحنكم الامتحان حيكون بالقسم مالتنا نفسه، يعني هو امتحان شفهي ما يحتاج يروح للمختبر، والاجهزه هي كلها تقريبا تراها عاطله، فشو نسوي رايحين للمختبر؟ فراح نسالكم هناك اسئله، كل واحد نساله سؤالين ويطلع. اذا عندكم استفسار على الامتحان مال المختبر هم اسالوني هسه. الظاهر الامور واضحه. ماشي، عاد نشوفكم ان شاء الله على الامتحان. والها التقارير بالنسبه للمختار اتصل بي، صار فايب يعني مسج بيني وبينه، فاللي ما مكمل التقارير مال التجربه الاخيره يجيبها ويا يوم الامتحان. اوكي، يعني يوم الامتحان اي واحد ما مكمل اي تقرير متاخر عنده خليه يجيبه، لان احنا راح نسوي السعي بعد، ما يفيد يجيب لي ورا هذا التاريخ. واضحه شباب؟ تمام دكتور. تمام. انا ما راح اخذ حضور لان هي المحاضره هاي اصلا انا المفروض ما اعطيكم اياها، يعني احنا مخلصين الماده المفروض الاسبوع اللي فات. فان شاء الله نلتقي بالامتحان، نشوفكم بخير. يلا في مالك.